بالنسبة للحفلات في المغرب، يعني كما كيعرف الجميع، شحال هادي ما غنيت في المغرب، جاية شحال 7 سنين، شي حاجة بحال هكا. real concert، ما كنهضرش على الحفلات. بغيت نرجع بشي حاجة كبيره، نرجع مثلا موازين، نرجع بشي une scène كبيره. هذا هو السبب، ما كاينش زعما. والسؤال الثاني شنو؟ les collaborations مع الفنانين. كنتعامل مع الفنانين ماشي بالتاريخ ديالهم او لا، ماشي، كنتعامل معاهم الموهبة اللي عندهم، اللي عطاهم الله. الا واعره، واخا يكون بدا يلاه البارح، غادي ندير معاه، ماشي لانه ما عندوش اسم او لا يلاه بدا. وربي كيجيب تيسير لينا بجوج. ما كنقولش لا انا غنزيد ليه، ما كنمشيش بهاد la vision، كنمشي.